غادي نتقيد، غادي نصوت pour un Maroc meilleur، باش المغرب ديالنا يتقدم، باش حتى واحد ما يهضر في بلاصتنا ونمثلوه حنايا ويكون الشعب اللي اختارو. Voilà pourquoi غادي نفوتي. كلشي في يدك.